وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فحدثنا شيخنا وسيدنا غلام أكبر السندي حفظه الله تعالى وأكرمه في الدارين قال حدثنا شيخ جامع المعقول والمنقول شيخ عبد الحميد السندي رحمه الله تعالى قال حدثنا شيخ قطب الدين هالجوي رحمه الله تعالى قال حدثنا شيخ العربي والعجمي حسين أحمد المدني عن فضيلة الشيخ شيخ الهند محمود الحسن الدوبندي عن الشيخين الجليلين الكريمين عن الشيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم نانوتري والشيخ العلامة فقيه الأسر رشيد أحمد الجنجوهي وهما يرويان يعني عارف بالله شيخ عبد الغني المجددي عن المولانا الإمام الحجة شيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشاه عبد العزيز عن العارف بالله شيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال أخبرنا والدي شيخ إبراهيم الكردي قال قرأت على الشيخ أحمد بن الكشاشي قال أخبرنا شيخ أحمد بن أبي القدوس المنشاوي قال أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد بن أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ حافظ الحجة أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب الحجازي عن الشيخ السراج الحسين المبارك عن الشيخ أبي الأول بن عيسى الهروي عن الشيخ عبد الرحمن بن مزفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بفيوزهم وعلومهم آمين. قال باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط وهو الجائر. قال حدثنا أحمد بن أشكابة قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أجمعين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.